كاليبر صواريخ روسيا المجنحة كيف دمرت مطارات أوكرانيا في دقائق. تعتبر القوات الروسية واحدة من أكثر الجيوش المستخدمة والمصنعة والمصدرة للصواريخ المجنحة التي أحدثت فارقا في معادلة الحروب منذ سبعينيات القرن الماضي حتى الآن. هندسيا تعتبر الصواريخ المجنحة أقرب للطائرات من الصواريخ التقليدية، فهي مزودة بمحركات نفاثة تعمل بالوقود السائل أو الصلب كما الطائرات، كما أن لها أجنحة غير ثابتة تعطيها خصائص الطائرات في الارتفاع والانقضاض والالتفاف، ومنها ما يمكنه المناورة والهرب من منظومات الدفاع الجوي. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو صواريخ كاليبر الروسية ودورها في تقويض القدرات العسكرية الأوكرانية. تزامن انطلاق العملية العسكرية الروسية لغزو أوكرانيا مع حملة قصف مركزة بصواريخ كاليبر المجنحة استهدفت المطارات العسكرية والمدنية الأوكرانية ومقرات القيادة العسكرية والمواقع التي تتوزع فيها منظومات الرادار والدفاع الجوي. وبالفعل نجحت صواريخ كاليبر في مهمتها وأخرجت نحو 70% من المواقع التي استهدفتها عن الخدمة. وبحسب تقارير وزارة الدفاع الأوكرانية فإن روسيا قصفت بأكثر من 500 صاروخ مجنح يرجح بأنها صواريخ كاليبر. قصفت مواقع عسكرية ومدنية ومرافق حيوية خلال 48 ساعة فقط من بداية الهجوم الروسي، أي بمعدل صاروخ واحد لكل 6 دقائق. التصميم والتصنيع: صاروخ كاليبر أو SSN-27 بحسب ترميزات حلف الناتو بدأ إنتاج أول نسخة من الصاروخ المجنح في العام 1974 من إنتاج الاتحاد السوفيتي، ودخل الخدمة فعليا في العام 1975، وكان نقلة نوعية وطفرة في صناعة الصواريخ بعيدة المدى، حيث امتلك الصاروخ بفضل تصميمه الهندسي والأجنحة القابلة للحركة بعد الإطلاق قدرات فريدة. وفي العام 2012 دخل الجيل الثاني من صواريخ كاليبر الروسية في خدمة الأسطول البحري الروسي، وهو مخصص للإطلاق من البوارج الحربية أو الغواصات المزودة بمنصات كلوب تجاه الأهداف البحرية أو الأرضية. وتميزت صواريخ الجيل الثاني عن الأول بأنظمة التوجيه والملاحة التي سنتحدث عنها بعد قليل، وبقدرتها على حمل رؤوس نووية. المواصفات: يبلغ وزن الصاروخ 2.2 طن بطول 8.3 متر وبقطر يبلغ 52 سنتيمتر، ويبلغ عرض الجناحين 9 أمتار، ويبلغ طول الصاروخ 7.8 إلى 8.5 متر بحسب نوع المحرك المستخدم والرأس الحربي، في حين يبلغ مدى الصاروخ 2500 كيلومتر، وبعض الإصدارات حتى 3650 كيلومتر، أيضا بالاعتماد على نوع المحرك. كما يمكنه التحليق على ارتفاع يبدأ من 20 مترا وحتى 9000 متر. يتميز الصاروخ الروسي أيضا بتنوع الرؤوس الحربية، حيث يمكنه حمل الرؤوس التقليدية أو الحرارية أو حاضنات للقنابل العنقودية وقنابل النابالم والفوسفور، وحتى يمكنه حمل رؤوس نووية أو بيولوجية. مواصفات فريدة: يحظى صاروخ الجيل الثاني بمواصفات فريدة، فرغم سرعته المنخفضة التي لا تتجاوز 240 كيلومترا في الساعة، إلا أنه مخادع بارع تعجز عنه الدفاعات الجوية. يتيح الصاروخ لمستخدميه إمكانية التحكم به بعد الإطلاق، وقبل الإطلاق يتم تحميل مسار الصاروخ من منصة الإطلاق وحتى هدفه، وبشكل تلقائي يقوم كمبيوتر خاص مربوط بالأقمار الصناعية برسم خريطة طبوغرافية يقوم الصاروخ بالتحليق على أساسها، فيرتفع عندما يواجه الهضاب والجبال وينخفض عندما يواجه السهول والوديان. ويساعد نظام TV الذي يعتمد على وجود كاميرات في مقدمة الصاروخ ومجسات وحساسات إشعاعية على تلافي الأخطاء والحوادث. وبالنظر إلى قطر الصاروخ النحيف البالغ 52 سنتيمتر وقدرته على التحليق على ارتفاعات منخفضة للغاية، إضافة لطلائه بمواد ممتصة لموجات الرادار، تعجز الدفاعات الجوية ورادارات العدو عن استهدافه أو توقع مساره. أما منظومات الدفاع البصري كالمدافع الرشاشة والصواريخ المحمولة
فلا تستطيع استهدافه لكونه يحلق بسرعة 240 كيلومترا على ارتفاعات أقل من 100، وهي سرعة هائلة ضمن هذا الارتفاع. وحتى يتمكن رامي الرشاش الأرضي من رصده وتتبعه والتسديد عليه يستغرق الأمر زمنا يكون الصاروخ فيه قد خرج من نطاق دائرة الاستهداف. المستخدمون. إلى جانب روسيا تستخدم كل من الصين والهند وفيتنام والجزائر صواريخ كاليبار بشكل رئيسي، ولكونه صاروخا بحريا لم ينتشر كما بقية الصواريخ الروسية لضعف الأساطيل البحرية للدول التي تعتمد في استيراد أسلحتها على روسيا. وقبل مشاركة المجنح الروسي في الحرب الأوكرانية لم يرصد له سوى استخدام واحد، حيث قام الأسطول الروسي المتمركز في بحر قزوين باستهداف المناطق السورية الخارجة عن سيطرتهم وسيطرة قوة بشار الأسد، محلقا في الأجواء الإيرانية والعراقية وبعض الأجزاء من المجال الجوي التركي ليستهدف المدن السورية الثائرة. كما استهدف الأسطول الروسي المتمركز في البحر الأبيض المتوسط ذات المناطق بصواريخ كاليبار محملة بقنابل عنقودية وقنابل النابالم، والتي تعتبر أسلحة محرمة دوليا يحاسب منفذ هجماتها تحت قانون جرائم الحرب، لكون هذه الأسلحة تغطي دائرة خطر يصل قطرها إلى 5 كيلومترات ولا تفرق بين مدني وعسكري، وهي كفيلة بقتل كل الأحياء في مرماها. وأنت عزيزي المشاهد، ما هو تقييمك لأداء صواريخ كاليبار؟ وبرأيك ما هي الطرق الممكنة لتصديها؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.